شوف، كاين بحريني قال لهم نربحوا ب7-0. واش ردك عليه؟ والله يعني كرة القدم يعني فيها ديما رابح وخاسر، وكاين من ساعة ساعة يكون فيها تعادل. أما يعني المنتخب البحريني بالنسبة للمنتخب الجزائري، يعني مش نقدر نقول لك أنا، المنتخب الجزائري عنده لاعبين كبار، لاعبين لعبوا في دوريات أوروبية، كاين لاعبين شباب راهم جايين رايحين إن شاء نقدروا الله. نربحوا اليوم؟ نقدروا نربحوهم ان شاء الله تقدر بإذن تعطينا الله. توقعك النتيجة؟ ان شاء الله رايح بوقرة ان شاء الله رايح يحدث تغييرات التشكيلة واللي راح ان شاء الله شحال النتيجة تتوقع؟ النتيجة راح تكون ان شاء الله اليوم 3-0. 3-0. المنتخب الجزائري. يعطيك الصحة. انا عكس توقع المشجع البحريني هذا. قال 7-0. انا عكسه، النتيجة ثقيلة لصالح منتخب الجزائر، 7-0 مقابل منتخب الجزائر. يعطيك الصحة. انا كما تفضل. قالوا جماعة اصحابي، انا نقول 4-0 ان شاء الله مربوحه، نربحوا ان شاء الله، شو اداء ونتيجة باذن الله. بارك الله فيك، يعطيك بارك الصحة. الله. شكرا.